بسم الله. السلام عليكم، مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد مع العروض ديال كازيون ماركت. هذا الكتالوج اللي تلاح دابا نهار 25 في الشهر، غادي يسالي ان شاء الله نهار 1 في شهر 10. اجي نشوفوا الكتالوج اشنو فيه. كاينه هاد الثلاجة هادي فيها جوج ديال البيبان في هاد اللون هذا اسود، كتجينا ب garantie ديال العام، كتبقى بالثمن ديال 1700 درهم، يعني 34000 ريال، بعد ما كانت دايرة 2000 درهم تنقصات فيها 6000 ريال. كما كتشوفوا المواصفات هما هادو. بالنسبة la marque ديال الشركة فهي سميتها الاسكا. كاين ايضا هاد la fourne électrique كيدير 26000 ريال، بعد ما كان داير 38000 ريال تنقصت فيه 600 درهم، 12000 ريال. يعني ثمن هاد زعما هاد التخفيض هذا يعني جد مناسب بالنسبة للناس اللي بغات تقتني هاد la fourne. ديال شركة كنز، كيعطيوه معاه garantie ديال عام. بالنسبة للمواصفات ديال la fourne ها هما كما كتشوفوا. انا غنحاول نزومي لكم الفيديو باش تشوف التصويره، او عفوا التصويره، نزومي لكم التصويره. بالنسبة ايضا العرض الاخر، كاين تليفونات ديال شاومي حتى هما فيهم garantie ديال عام. كاين تليفون واحد، عفوا، ريدمي A3 Pro، كيجينا بهاد المواصفات. بالنسبة للثمن كما كتشوفوا راه كيدير 1100 درهم، 22000 ريال، بعد ما كان داير 28، عفوا 30000 ريال، تنقصت فيه 8000 ريال. بالنسبة للعرض اخر، الساعة الذكية ديال الاطفال كيجيونا بهاد الالوان ديال الموف والازرق كما كتشوفوها هما المواصفات. كما كتشوفوا الثمن حتى هو مناسب، 120 درهم، بعد ما كان داير 200 درهم، يعني تنقصت 80 درهم. كاين ايضا هاد السرير ديال شخص واحد، يعني بهاد المقاسات. بالنسبة لل garantie فيه 5 سنين كما كتشوفوا. ايضا كاين الاغطيه ديال هاد الوساده وهاد السرير، حتى هو كيدير 80 درهم، بعد ما كان داير 130 درهم تنقصت فيه 50 درهم. كاين ايضا هاد ال casque Bluetooth ديال اوريامو كيدير، باش نزومي لكم التصويره، كيدير سيدي 150 درهم، كان قبل كان داير 260 درهم، تنقصت فيه 110 دراهم. كما كتشوفوا المواصفات، casque ديال البلوتوث. كنمشيو ايضا للعرض الاخر ديال هاد المكبر ديال الصوت مع الميكروفون ديالو، ال télécommande ديالو، اللوازم، les accessoires ديالو كلهم كاينين هنا في هاد الصوره. انا غنزوم لكم الخصائص ديال هذا الفيديو، كيجي ديال هاد الصورة هذه. بالنسبة للثمن كيبقى ب 180 درهم، 3600 ريال، كان داير 5000 ريال، تنقصت فيه 70 درهم. ايضا كاين هاد الغطاء ديال السرير لشخص واحد كيدير ب 80 درهم، 79، يعني تنقصت فيه 20 درهم. كما كتشوفوا هاد ال service اخر ديال الكيسان كيدير 13 درهم، بعد ما كان داير 20 درهم، تنقصت فيه 7 دراهم، 6 ديال الكيسان. ايضا كان هاد الوعاء ديال الماء كل والحجم ديالو، كاين ديال ايطرو لارو وكاين ديال نص ايطرو، واحد كيدير 30 درهم، واحد كيدير 36 درهم. كل واحد تنقصت فيه، واحد تنقصت فيه 10 دراهم والاخر تنقصت فيه 14 درهم. كاين هاد les hachoirs ديال الطحين، كيطحنوا الخضروات واللحوم، الكفتة، يعني ديال شركة كنز، بغيتي تطحنها كاين، كيدير ثمن ديال 180 درهم، يعني تنقصت فيه 1000 ريال، 50 درهم، بعد ما كان داير 230 درهم. كاين ايضا هاد الغطاء ديال ال canapé بالالوان، كل اللون ديالو بالمقاسات ديالو، كيبقى داير 3000 ريال، بعد ما كان داير 200 درهم، يعني تنقصت فيه 50 درهم. كاين اخيرا هاد السلات هادو على ما اعتقد، لا مازال كاين عروض اخرى. كاين هاد السلات هادو، ثلاثة ديال السلات بالمقاسات ديالهم باحجام مختلفه، يعني ثلاثة ديال les pièces ب 80 درهم، يعني في الحقيقة عرض جد مناسب، كل الحجم ديالو، تنقصت فيه 50 درهم بعد ما كان داير 130 درهم. كاين هاد ال Moulinex بالكاس ديال التوابل بإطرو ونص، كيجينا ب 180 درهم، بعد ما كان داير 230 درهم، تنقصت فيه 50 درهم. كاين هاد ال service ديال الكؤوس، كل واحد فيهم وثمنه، يعني لا ماشي كل واحد وثمنه، هادو ثمن واحد غير هما مختلفين في الاشكال. 6 ديال الكيسان على 6 الكيسان، اختار انت اشنو بغيتي، كيدير ب 14 درهم. تنقصت فيه 6 ديال الدراهم بعد ما كان داير 20 درهم. حتى لهنا غيكون سالا هاد الفيديو، وان شاء الله نتلاقاو في فيديو جديد مع عروض اخرى ديال شي محل اخر ان شاء الله. كنحاولوا اننا نشوفوا الى لقينا شي هميزات راه حنا غنبارطاجيوها معكم ان شاء الله في الفيديو، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد. ما تنساش دير اشتراك في القناه، وإلا عجبك الفيديو دير ليه like، وتهلاو في راسكم. بسلامه.